مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ مشتاقة لكم هواي. اليوم الفيديو مالتنا من الصبح لليل. هاي هنا تريقنا، وبعدين حمود يذب الشاي على الوصلة اللي مخليتها وشلتها، وكان ريقنا بسيط وطيب، يعني الريوق اليوم مالتنا. وهنا سويت مرق البانية، سويته على دجاج لأن اللحم ما يحبوه، ما أسوي يعني قليل، كلش قليل، يعني بالشهر مرة أو مرتين أسوي اللحم. أكثر شي يعني يحبون اللحوم بالكباب، يحبوها كبة هيك، باقي المروقات وشي لا، يردون يحبون الدجاج. فهنا العفو، هنا حمست الدجاج كلش زين، حمسته بالثوم كلش زين يعني، وشوحته وصار بيه هيك يعني تغير اللون مالته. ذبيت عليه البامية وهم حمستها شوية وغطيتها على نار هادئة وخليتها شوية تذبل. وهاي هنا ذبلت وضفت عليها المعجون، وأني خالطة بالخلاط مي طماطة صفيته وضفت عليها. ها هي كلش يعني سهلة وطريقة كلش سهلة وبسيطة. وضفت عليها الملح، وبعدين أخليها من يعني تستوي، ضفت عليها مي لأن كان ميها قليل، وأخليها يعني تستوي من تثخن، أضف النار عليها وها هي خلص. وكنت مسوية التمن، وبعدين ما صورت لكم لحد ما لأن جعنا كلش، آخر شي صورت مقتطفات بسيطة. وهاي هنا كان بالنجف فاتحين معرض النجف الدولي، أكيد يمكن بكل محافظة يفتحوه، فأني شايفة أكثر شي بالنجف وببغداد يفتحون هذين المعارض. وافترينا وهيج، فكانت بنية إيرانية ترسم على الوجوه، رسمنا على وجه حمودي، والرسمة كانت رسمة سبايدر مان رادها ورسمنا لها إياه، بس يعني عاشت إيدها كلش رسم حلو ونظيف، ويعني ماكو ولا غلطة، كلش حلو الرسم. وهاي هنا شوفوا شلون ناصب ولا تحرك، يعني هو شقد تحرك ولا تحرك، ظل قاعد على القعدة مالتها، ايش عباله عباله مكيجة. فهو يعني مكيف قاعد. ورسمت له الرسمة، وكانت الرسمة يعني على كامل وجهه، وجهه كليته، اكو رسمات يعني صغيرة واكو رسمات كبيرة. هاي ناس هم واقفين لازم يصيرهم يردون يرسمون، فهاي هنا اختارها، هو اختارها حمودي، وكانت الرسمة كلش كبيرة على وجهه، يعني كامل وجهه تقريبا رسمة اللي هي. وهنا يعني سعرها يمكن ب5 كانت الرسمة، وحسب قالت اكو يعني صغار اقل، واكثر شي هي هاي ب5، اكو ب3 وب4، فهو اختار هاي رسمها. وماكو يعني هذا مو صبغ، شلون ما يأذي يعني البشرة مال الطفل وهيج، بس يغسل وجهه يروح. ما أعرف شنو مكياج، ما أعرف شنو، يمكن أصباغ يعني هنا مال وجه، فما يأثر يعني على الطفل وهيج. من بعد ما رسمها افترينا يعني المعرض، هو يعني كل شي بيه، إيران، أربيل، دهوك، مصر، مصريين بيه. بالبداية واحد يبيع يعني أكلات مصرية، أو يسوون هذا شو اسمه الشراب المصري، نسيت اسمه، هم حاطه يبيعوه، وكتب وكل شي، كل شي يعني يبيع كرزات، كل شي يبيعون. ما صورت، ما قدرت أصور لأن كان ازدحام فظيع، كلش ازدحام قوي، وناس كلها جاية، فما قدرت أصور. بس صورت هاي مالت حمودي لما نرسم وجهه، والباقي ما قدرت يعني أصور. مطاعم، يعني أكو مطاعم مسوين يعني جايين هنا بالمعرض مفتحين محلات وكل شي بيه. بعد شنو، مكسرات، الراشي، الهاي، أحجار، أعشاب، كل شي، كل شي بيه. فرحنا كل ما يفتحوا احنا نروح، الناس كلها يعني تروح، فاحنا ما نفوتها، حلوة هاي. ومسوين رحنا آخر يومين كانوا مسوين تخفيضات على البضاعة مالتهم، هواي مخفضين، يعني فرق هيجي 1500. اخذنا من عندهم هيل، كل ما نروح ناخذ من عندهم هيل من الايرانيين وناخذ زعفران. هاي هنا اشترينا له مسبح، كان هو كلش حاب المسبح، اشترينا له اياه من عندهم. وهاي بعدين رحنا للنجف، هاي بيوم عرفة، ثاني يوم يمكن، لا نفس اليوم رحنا للنجف وزرنا الإمام علي واندعينا لكم وسوينا الأعمال كلها، سوينا الأعمال. بس الناس هم كانت كوام الناس كلش يعني هواي ما شاء الله. وإحنا قاعدين بمكان بعيد يعني عن هذا، فشوية كان يعني ما مسقوف، والجو كان كلش حار. وقعدنا هنا وأنا دخلت زرت وصورت هذا التصوير كلش يعني بعيد. وهاي هنا هم نفس المكان هذا صورت بيه الصحن الفاطمي من هاي الجهة، وهاي هنا من قبلنا مرقد الإمام علي عليه السلام. هذا منا الصحن الفاطمي، مسويه جديد هذا بنات. واشتريت ملابس العيد الحمودي، هذني فالينات أخذتهن البنات أخويا، وهيك فالينات مال البيت شفتهن حلوات أخذتهن. واشتريت كم شغلة الحمودي، واشتريت مواعين كنت يعني اشتريتهن شفتهن حلوات. ذن الفالينات كلش حلوات، وكان سعرهن الوحدة ب5، أخذت لهن 2 لأن هن توأم، كل شي يعني بكل شي يشابهن اللبس والهاي، فأخذتهن نفس الشي. ذني هيجي بدون ردين، وهاي الرسمة بالظهر تصير، ومن قدام هيجي رسمة ميكي ماوس خفيفة. وحمودي أخذت له هذا بس هذا التيشيرت، أخذت لي إياه ب5، تيشيرت وحذاء، لأن هو عنده ملابس هواي، ما أخذت له يعني أشياء هواية. وأخذت له هذا الشركز، هم حلو خفيف وجلد، نوعيته كلش زينة ممتازة وعلى قياسه، وعجبتني هاي الألوان شوي نسقتها ويا البودي مالته. وبنطرونه هو أسود، فرهمت وياه كلش، رهمت وياه الألوان. ونوعيتها طبية، يعني الكعب مالتها كلش طبي، فحابها ويعني مريحة باللبس، أخذت لها. وأخذت مواعين هم، كان رحنا المول كلش حلو، بضاعته كلش حلوة ورخيصة، يعني كلش كلش أسعاره رخيصة. هذولا كوابة إيه بلاستيك، يعني مو شو اسمه، مو فرفور وهيج. الكوب كلش حلو، حبيت الفكرة مالته، أول مرة أشوف يعني هيج الموديل هذا، أول مرة أشوفه. فالغطا مالته والقصبة وياه وألوان، هن يمكن مال أطفال، فأني استخدمت من عندهن شي أشرب بيهن ice coffee، أو مرات أسوي كابتشينو همات أشربه حار، فحبيته. عصاير أخلي بيه الحمودي، كلش فادني وحبيتهن، وسعرهن كلش رخيص ب1000 دينار. ذن 3 بغير مكان لاقيتهن يبيعون الواحد ب500، فهذني لقيتهن set كامل ب1000، أخذتهن. دائما أنا اشتريت شغلات يعني الأطفال يسوون واهس للطفل. وهذني الكاسات مال تقديم الوحدة ب1000، حلوات يعني جمالهن بالحقيقة كلش حلو. وهذني مثل الكريستال، وبيهن هيك ذني الرجلين مالاتهم كلش حلوات. وهذني الكاسات مالي يفيدن يعني زلايط روبة، الوحدة على ربع، أخذت من عندهم 7، يعني المفروض أخذ 6، بس هو ال set يعني هو يعني كنت بالمول باقية بس 7 وحدات، أخذتهن هن 7 على الوحدة ربع. وهاي الكاسة كبيرة، هاي أكبر من هذيك، كبيرة يعني بنات، شو نص حجمها كلش حلو، وسعرها بربع. هم أخذت من عندهم 6. وهذني ما أعرف يعني مال تقديم، هن هذني خشب مال تقديم، مال يعني شغلات حلوة، أخذت من عندهن 2، هم الوحدة بربع، أخذت 2. وهذني همات ذني بلاستيك، هذني كلهن يمكن الوحدة 500 أخذتهن. يمكن الوحدة 500. أخذت هذني، حلو يعني الحجم مالتهن، لا كلش كبير لا كلش صغير. أخذت هاي مال كيك وچفچير وچمچة وهاي كلهن. وهذني بنات المشتريات كلها كانت، ومشاهدة ممتعة، ولا تنسوا تخلون لايك واشتراك.